يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي وخواتاتي، كما كتشوفوا هذا الفيديو هذا ديال هاد الكلاب اللي كيستقبلوني بالليل، خاصك تاخد عبرة من هاد الفيديو هذا. كما كتشوفوا كنجيب من الليل الخدمة كما كنقولوا، وكنجيب لهم الماكلة، يعني ما كنحسبهاش داكشي في سبيل الله. ولكن هاد الكلاب هادو فيهم واحد الشخصية، أو يعني فيهم واحد اش نقول لكم، راه حسن بنادم بزاف، اقسم لكم بالله الا كيوصلوني كل ليله كيوصلوني لدارنا. وهانتوما كتشوفوا كما كتشوفوا كنعطيهم ياكلوا، وغندخل حتى لداخل، غادي نعطي لهادوك لداخل غادي ياكلوا على ما سالي هاد الشيء هذا. المهم كما كتشوفوا هادو اللي لداخل كنعطيهم ياكلوا، وكما كتشوفوا من بعد فاش كنسالي وكنقاد يعني داكشي ديالي وكنتم طالع لدارنا، فكيطلعوا كيحرسوني وكيديروا لي الطريق كما يبان لكم في هذا الفيديو الجاي. كما شفتوا كيتجمعوا عليا، فيهم واحد الوفاء اللي غير طبيعي، يعني واخا ما كتوكلهمش بعض النوبات كيوصلوك، يعني كيعقلوا عليك في الخايبه والزوينه، ماشي بحال الانسان واخا دير فيه تشوي، يعني الشحمه ديالك على البوطه او الشوايه فما غاديش يشوفها. المهم كما شفتوا اخوتي، هانتوما كنوريكم كياكلوا الكلاب، كيتبعوني الصغار والكبار. هانتوما كما شفتوا بنادم خاصو ياخد عبرة من هاد الكلاب اللي الوفاء ديالهم غير طبيعي كما كنقولوا، وما معوش فيك، ويعني عارفينك وكلتيهم مرة، واخا وكلتيهم مرة كيبقاو عاقلين على الخير الحمد لله، وربي ما كيخيبناش. حنا كنديروا مجرد حنا سبب لهاد المخلوقات هادو اللي ما كيتهلاش فيهم اي واحد، فقط الناس اللي كتحس، فهمتوني. كما شفتوها هما موصليني دابا راجع في طريق الرجعه، هانتوما كما شفتوا موصليني في الطريق، كيوصلوني حتى للدار، والحمد لله عليها الحمد لله، وكنبغيهم بزاف.